طبعا شباب، ماكو شي، بس نجيب لكم واحد تلاميذ، خاف باكر عقبه يصير جوكر وكذا ويدور اختلاف وياي. حبيت اكبسه مقطع. طبعا يا قلبي، هذا قائد عاشق تلال بغداد، تلميذي فاوله، ضيف بقناة علم بيها الشدو. هذا ال user مالته، وال user ما يتزور. شوفوا شباب، وهذا وجهه كاتله الوسخ. ابلع طيز ابن الطيز، امك تناتش. وهذا المقطع على قدك، خاف تلعب ذيلك ادزك المقطع مالتك، تلميذي. هذا بعد هذا ال user مالته، ضايفه بقناته عن نبيع الشيء، لان هو شنو ما يعرف شيء، ضرب قاموس. هاي هنا اضيف الشيء وعدد على نبيع مع الشيء. هاي مفردات انا كاتبها بيدي، يلا تشاو حيوانات.